السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا وسهلا بحضراتكم في قناة سولا، قناة اسكندرية شاطئ النخيل. بنقدم لحضراتكم النهاردة عرض جديد ومميز جدا، شقة دوبلكس بال roof، 3 غرف نوم بجوار الشارع العمومي وأسواق فتح الله ماركت. موقع مميز جدا يصلح للسكن الدائم طول العام بسعر لقطة داخل القرية. خليكم. شفنا بعض الواجهة موجودة عندي هنا، ده المدخل. سبحان الله وبحمده، سبحان الله العظيم، ما شاء الله تبارك الله. بوابة عندي ومدخل ممتاز، وقصادنا هنا عندي اسانسير وحارس خاص للعقار. بسم الله الرحمن الرحيم. نبدأ مع بعض العرض. الدوبلكس بتاعنا اللي فيه العرض عندي هنا الخاص بالجار والتاني، والدور عندنا على 3 شقق. عدادات الكهرباء اللي خاص بكل واحدة عندنا. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله ما شاء الله تبارك الله. ربنا يا رب يكرم ويبارك لصاحب النصيب. في البداية هنا موجودة عندي طرق التوزيع، بتدخلني عندي على غرف النوم والحمام وعلى الريسبشن. على يمنا هنا موجودة عندي أول غرفة نوم. ممتازة وجميلة ما شاء الله، متشطبة عندي تشطيب هادي جدا، تشطيب كلاسيك. الغرفة دي عندي هنا ليها بلكونة خاصة بيها، بتطل عندي هنا على أرض فضاء. الغرفة عندي غير مجروحة. إطلالة الغرفة. جنب منها والشرطة الموجودة عندي هنا الغرفة التانية. نفس الإطلالة عندي بتاعت الغرفة الأولى، بتطل عندي برضو هنا على أرض فضاء. جنب منها مباشرة موجودة عندي هنا الحمام. وعلى يمنا هنا موجودة عندي تالت غرفة نوم. ممتاز وجميل جدا ما شاء الله. طلعت الغرفة دي عندي هنا بتطل على ممر بين عمارتين، وبتطل عندي برضو على الشارع. بنطلع نبص مع بعض عندي على الريسبشن. موجود خلفيات ممتازة جدا ما شاء الله عندي هنا من الثري دي. وعلى يمنا موجود عندي مطبخ أمريكاني. المطبخ عندي هنا من الداخل متشطب كويس جدا ما شاء الله، تشطيب فوق الممتاز. والريسبشن عندي هنا كبير ما شاء الله، مربع ومتشطب كويس جدا، تشطيب gypsum board، ديكورات CNC. خلفيات برضو عندي ما شاء الله ممتازة جدا هنا من الثري دي. رؤية المطبخ عندنا هنا من الأمام، مجلد عندي من الطوب الفرعوني. بنطلع نبص مع بعض عندي على البلكونة ونشوف رؤية الشارع. البلكونة عندي ما شاء الله مساحتها ممتازة، موجود فيها السلم الداخلي بيطلعنا عندي لل roof. إطلالة ممتازة عندي هنا على شارع عرضه 12 متر، ممتاز وجميل جدا جدا ما شاء الله. الموقع عندي مميز جدا، يصلح للسكن الدائم والمصيف والاستثمار في المستقبل. بنطلع نبص مع بعض عندي على الروف عن طريق السلم الداخلي. السلم الداخلي عندي مريح جدا عندنا في الطلوع ما شاء الله تبارك الله. قصادنا هنا عند الروف نفس مساحة الشقة تحت. ونفس الإطلالة عندي هنا بيبص عندي على شارع عرضه 12 متر، نفس إطلالة الشقة بالظبط. وقصادنا هنا عندي فيو رائع وجميل جدا ما شاء الله. موجود عندي في الروف هنا مطبخ أمريكاني. وعندي هنا نفس إطلالة الغرف. ما شاء الله في الروف هنا ممكن نعمل عندي برجيلا خشب أو كنب وشواية من الطوب الفرعوني. ما شاء الله تبارك الله، العرض عندي هنا أكتر من رائع. وبكده العرض بتاعنا يكون قد اكتمل، ونتكلم مع بعض على تفاصيل وحدتنا بالكامل. بسم الله الرحمن الرحيم. عرضنا النهارده من قناة سوق العقارات اسكندرية شاطئ النخيل، شقة دوبلكس مميز جدا بجوار الشارع العمومي وسوق فتح الله ماركت، تصلح للسكن الدائم والمصيف والاستثمار في المستقبل. العرض بتاعنا عندي في الطابق الخامس بال roof، موجودة عندي اسانسير وحارس خاص للعقار، ومسجلة في جمعية 6 اكتوبر التعاونية للبناء والإسكان والتعمير، وكاملة عدادات كهرباء مميزة، واحنا عارفين بنستلم آخر فواتير بتاريخ اليوم. المساحة الإجمالية للدوبلكس 200 متر، عبارة عن 100 متر كل طابق. السعر 600 ألف جنيه بدل 650 ألف جنيه. السعر بالدولار 12 ألف دولار. ما شاء الله عرضنا كويس ومميز جدا جدا، وربنا يا رب يكرم ويبارك لصاحب النصيب. نشوفكم إن شاء الله على خير في شقة جديدة وعرض جديد وعقار جديد مع قناة سوق العقارات في اسكندرية شاطئ النخيل.